بنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في فيديو جديد على القناه ديالكم لو في ميزون. الوصفه ديال اليوم غتكون عباره على دي طاخط. غندير 2 كيلات ديال لي طاخط. اول حاجه غنبداو بلا بات اللي كندير في لي طاخط، اللي هي ماشي بات سابلي. بزاف اللي كيديروا يعني لا بات سابلي في لي طاخط، فهي ماشي البات سابلي، هي بات سكري. هي قريبه لها، يعني تقريبا نفس المكونات، فقط الطريقه ديال العجينه ديالها اللي شويه كتختلف. فغنديروا لاباط هي الاولى، ومن بعد غندوزو يعني شكيله ديال لي طاخط بجوج. غنديروا طاخط فريز اللي صراحه كلشي كيحماق عليها، وغنديروا كذلك واحد لا طاخط على كريم دورانج بالكريمه ديال البرتقال، كتجي الصراحه بنينه بزاف. ودابا نبقاو مع المقادير ومع الطريقه. اول حاجه غنبداو بمقادير ديال لاباط. فغنحتاجو هنا، غنعطيكم انا المقادير مدوبلين حيت غندير 2 ديال لي طاخط، فانتوما الا غديروا وحده غتكتفيو بنصف المقادير. فانا هنا عندي 500 غرام ديال الدقيق، عندي 200 غرام ديال الزبده، عندي 250 غرام ديال السكر ثقيل يعني سكر كلاصي، عندي 2 ديال البيضات، وعندي هنا واحد 40 غرام ديال بودره اللوز، بودره داموند، هذه اختياريه. عندي هنا قشور ديال واحد الحامضه، وعندي 2 اكياس ديال الفانيلا. فهاد الشيء اللي غنحتاج في المقادير ديال بات سكري ديالي، لا بات اللي كنستعمل لي طاخط. ودابا غندوزو للطريقه ديالها. فالطريقه ديال هاد لاباط سهله جدا. اول حاجه غناخذوا الزبده. هنا فين كاين الفرق، يعني الباط بغيزي كنخدموا الزبده مع الدقيق، هنا غنخدموا الزبده مع سكر كلاصي. الزبده تكون في درجه حراره المطبخ، غنخدموها مزيان حتى كتدخل لينا في هذاك السكر. نقدروا نزيدوا مع حتى داك القشور ديال الحامض باش يطلق لينا المذاق من الاول. غنستمر هكا حتى يدخل ليا داك السكر في الزبده ديالي مزيان. من بعد ما ندمج لينا داك السكر مع الزبده، فدابا غنزيدو البيض وغنزيدو سكر فانيلا، غنكملو نخدمو العجينه ديالنا. ندخلو فيها داك البيض مزيان. عاد ديك الساعه غنزيدو الدقيق. دابا غنزيدو هذاك بودره اللوز، وغنزيدو الدقيق، وغنجمعوا العجينه ديالنا بلا ما ندلكوها، يعني نحاولوا ما امكن نقصوا من الدليك اولا التخلط، لان باش ما تخلطات، يعني باش ما خلطناها مزيان، باش ما كتولي الاستيك وكتولي يعني حتى ما كتجيش هشيشه. فنحاولوا ما امكن نقصوا من التخلط، فقط انها تجمع لينا ونحبسوا. نديروها في شي فيلم غذائي وندخلوها للثلاجه واحد نصف ساعه تقريبا. العجينه ديالي ها هي كما كتشوفوا، راه ما دلكتهاش بزاف، يعني ما دلكتهاش كاع ماشي بزاف، فكتبقى تبان لكم هكا ما مجموعاش مزيان، فقط غير كنجمعها هكا بصباعي وكنخليها. دابا غندير ليها فيلم غذائي وغندخلها للثلاجه على الاقل واحد نص ساعه باش ديك الزبده ديالها كتجمع شويه حتى هي كترتاح. ودابا غندوزو الكريمات ديالنا. بالنسبه لكريمه البرتقال فغنحتاجو 3 ديال البيضات كاملين، 2 ديال صفار البيض، 160 غرام ديال الزبده، 240 غرام ديال عصير البرتقال الطبيعي مصفي، 2 ساشيات ديال سكر فانيلا، قشره ديال واحد البرتقاله، 25 غرام ديال مايزينا، 80 غرام ديال السكر سنيده. فهادو هما المقادير اللي غنحتاجو. ودابا نبقاو مع الطريقه ديالها. فغناخذ واحد البول غنديرو فيه البيض، صفر ديال البيض، غنديرو
دوك جوج ساشيات ديال السكر فانيلا، السكر و غنخدمو مزيان، يعني تقريبا نفس الطريقه ديال كريم باتيسير. غيتخلط واحد شويه وغنزيدو عليه مايزينا. في كاسرونه غنديرو داك عصير ديال البرتقال وغنديرو معاه القشره ديال البرتقاله وغنخليوه حتى يغلى مزيان. عاد نخويوه على الخليط ديال البيض ومايزينا والسكر. من بعد ما غلى لينا الخليط ديال عصير البرتقال فغنخويوه هكذا بداك الخليط ديال البيض، غنخلطوه واحد شويه وغنردوه للكاسرونه. غنبقاو عليه بالتحرك، يعني غنحركوه مزيان حتى كيعقد لينا شويه. الخليط ديالنا ها هو كما كتشوفوا اختار، يعني قبض في راسو. دابا غنحيدوه وغنخليوه واحد شويه يدفى، عاد غنزيدو ليه الزبده. فهنا انا درت الزبده فوق ديك الكريمه. انا هاد المرحله كنبغي نديرها يعني بالطراب الكهربائي، نتوما فقط تقدروا ديروها غير بيديكم، ولكن تعطيوها شويه ديال الخدمه باش كتجي خفيفه، يعني كتجي مهويه. انا دابا غنطربها مزيان مع هاد الزبده، يعني حتى تطرب ليا مزيان، وغنغطيها وغندخلها للثلاجه. دابا غندوزو لا كريم باتيسير اللي غنديرو لا طارطو فريز. فغنحتاجو ليها 500 غرام ديال الحليب، نصف لتر ديال الحليب، 6 ديال الصفار ديال البيض، 100 غرام ديال الزبده، 100 غرام ديال السكر، عندي هنا 50 غرام ديال مايزينا، وعندي 3 ديال الاكياس ديال السكر فانيلا. انا الاضافه اللي كندير على الكريم باتيسير فهي هاد كريمه الخفق اولا قشده الطاريه. فحتى كنسالي لا كريم باتيسير ديالي وكتخليها واحد شويه تبرد، وكنزيد هاد الكريمه هادي كنزيدها من الفوق كنطرب بالطراب شويه. فالدور ديالها كتجي خفيفه وكتجي بنينه، وحتى منين كنديروها في لاطاخط يعني ما كديرش لينا ديك لاكروت، هذيك القشره اللي كتكون الفوق، واحد القشره شويه ما كتكونش زوينه، يعني ملي كتعطل لاطاخط شويه. فهاد الكريمه كتخلي لنا ديك الكريمه ديالنا ديما عندها داك الملمس ناعم. فانا باش ما نطولش عليكم، باش ما تجيش لا فيديو طويله بزاف، غنعطيكم الطريقه ديال كريم باتيسير شفويا. فغناخذوا صفار ديال البيض مع سكر سنيده، غنطربوهم مزيان، يعني نفس الطريقه ديال كريمه البرتقال. من بعد ما يطربوا لينا غنزيدوا عليهم مايزينا. غناخذوا كاسرونه غنديروا فيها الحليب والسكر فانيلا يغلاو مزيان. منين يغلاو لينا غنزيدوهم على هذا الخليط ديال البيض والسكر ومايزينا، غنرجعوه عاوتاني فوق العافيه حتى كيعقد لينا، وغنحيدوه غنزيدو عليه الزبده ونطربوه مزيان. غنغطيوه بفيلم اليمونتير، كنغطيوه على السطح ديالو باش ما يديرش لنا ديك القشره، ومن بعد كنزيدو عليه هذا الكريم فريش وكنطربوه بطراب كهربائي من الاحسن. الا ما متوفرش عندنا كنطربوه غير بيدينا وكنطربوه مزيان. فهذه هي الطريقه ديال الكريم باتيسير. العجينه ديالنا من بعد ما ارتاحت دابا غنخدموها. انا غنخدم ديمول بحال هكا طوال، نتوما كديروا يعني الشكل اللي متوفر عندكم. غنسرح العجينه ديالتي عادي، غندير واحد شويه ديال الدقيق ونسرحها، يعني ما تكون غليظه ما تكون رقيقه بزاف. صافي كنسرحوها بحال هكا، كنجمعوها
وكنحاولوا ندخلوها هكا في المول مزيان. هاد القنيتات هادو كنضغطوا عليهم صافي، وغنحيدو هاد الزوائد هكا بموس. دابا غناخدو فرشيطه وغنثقبوها مزيان وغندخلوهم للفران تقريبا على 160 درجه، ونخليوهم كيبقاو كيشدوا لنا تقريبا واحد 15 حتى 20 دقيقه على حسب الفران، يعني باش يتحمروا على خاطرهم. تقدروا ديروا واحد شويه ديال بابي كويسون الا كتخافوها طلع لكم، كديروا شويه ديال بابي كويسون وتعمروا باللوبيا، الحبوب ديال اللوبيا بيضاء اولا العدس اولا الحمص اللي متوفر عندكم. واحد المعلومه نسيت ما قلتهاش لكم، من بعد ما كنتقبوهم بحال هكا وكنقادوهم كندخلوهم للثلاجه واحد نص ساعه تقريبا حتى كتشد لينا العجينه في راسها مزيان. عاد من الثلاجه كندخلوهم للفران. ضروري هذه المرحله ديال الثلاجه يعني شنو الدور ديالها، ما كتخليش لينا العجينه تهبط، يعني من هاد الجناب كتبقى شاده ديك لا فورم ديالها زوينه. الا كانت العجينه اصلا طالقه وكندخلوها للفران فكتزيد شويه كتهبط. الا دخلنا من الثلاجه للفران فكتبقى شاده يعني الشكل ديالها. الطاخ ديالنا من بعد ما طابوا هذا هو الشكل ديالهم، هاهما كيفاش كيجيو. ملي كنخليوهم يتحمروا غير شويه، كنخليوهمش يتحمروا بزاف باش ما يقصحوش. عندنا هنا لي كريم ديالنا، عندنا هنا بالنسبه لا طاختو فريز عندي لي فريز، وبالنسبه لا طاخت ديال لي زورانج فاحنا غنزينوها بالسكر الاسمر وغنحرقوها هكا من الفوق على طريقه ديال كريم برويلي، يعني كتجي فيه ديك الطبقه كراميليزي ومقرمشه كتجي زوينه. دابا غندوزو للتعمار ديال لي طاخت ديالنا. دابا نديرو هنا لا طاختو فريز، عندنا لا طاخت اورانج. فبالنسبه لا طاختو فريز انا خديت هكا الفريز درتو على يعني كل فريزه قسمتها على نص، يعني على جوج. نتوما بطبيعه الحال كيبقى لكم الاختيار، كتستفوا داك الفريز ديالكم على الطريقه اللي بغيتو. انا نكمل على هذه الطريقه هذه، تنكمل لا طاخت ديالتي وفريز وندوز لا طاخت الاخرى. بالنسبه لا طاخت ديال البرتقال فانا غنقاد يعني هذا الوجه ديالها هكا الكريمه، باش من يجي السطح ديالها ملس. ملي ندير السكر صراحه هاد يعني هما بجوجهم خلاص. هذه ديال الفريز راه معروفه يعني كلشي كيحماق عليها، ولكن هذه ديال الليمون صراحه كتجي بنينه بزاف، يعني ما ترددوش انكم تجربوها. وغناخذوا هذا السكر الاسمر بحال هكا نوزعوه على السطح ديالها. نديرو واحد الطبقه غير رقيقه نفس الطريقه اللي كنديروا لا كريم برويلي.
من بعد ما وزعنا داك السكر على السطح ديالها كله، غناخذو هكا الشاليمو وغنحرقوه. غنبقاو غادي معاه بشويه ونكملو السكر كامل. الشكل النهائي ديال لي طاخت ديالنا هو هذا كما كتشوفوا. هذه ديال الفريز زينتها بواحد شويه ديال الشونتي كان عندي، وريقات ديال النعناع، ودرت لها هكا شويه ديال الناباج. الا متوفر عندكم هكا كدهنوا غير دوك لي فريز كيبقاو كيبريو شويه. سينو الا عندكم حتى الكونفيتور ديال المشماش كطحنوه مزيان وكتسخنوه واحد شويه وكدهنوا به لي فروي ديالكم. وهذه من بعد ما حرقت هذاك السكر اللي فوق منها كله، زيت هكا غير بقشور ديال البرتقال. الفيديو ديال اليوم وصلت النهايه ديالها. كنتمنى ان الوصفات يكونوا نالوا الاعجاب ديالكم. فهاد لا طاختو فريز راه من لي باز ديال لا باتيسري، يعني كلشي كيحماق عليها. وهاد لا طاخت ديال البرتقال ما ترددوش انكم تجربوها، راه كتجيب بنينه، خصوصا الناس اللي كيعجبهم المذاق ديال البرتقال. تقدروا ديروا لها واحد الاضافه من الفوق، ذوبوا شويه ديال الشوكولاط كحل وديروه لها من الفوق، فالشوكولاط الاسود كيتواتى مزيان مع البرتقال، مع مذاق ديال البرتقال. كيف ما ديما ما تنساونيش من الدعم ديالكم، من لي لايك وبارطاجيو الفيديوهات ديالي، وفعلوا دائما ما تنساوش انكم تفعلوا زر الجرس باش توصلوا بالجديد ديال القناه ديالي وقت ما حطيت شي فيديو. ودمتم بخير وعلى خير، ومع السلامه.